واحد. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ايتما اش اخباركم؟ كلشي لاباس؟ المهم اليوم غادي نتعلموا الدرس الاول ديال الامازيغية لتعليم اللغات الامازيغيه. اللي كيعرفوا الامازيغية مرحبا بكم، واللي ما كيعرفهاش مرحبا بكم. هذه فرصة ديالكم تعلموا الامازيغيه، غتعلموا حاجة بحاجه، ما يدور العام حتى تولي امازيغي حري بحالنا. يلا اجيو معايا تعلموا اللغه. هذا كل شيء كيعرفوا ياك؟ ما كاينش شي واحد ما يقوليش ما كيعرفوش، ما يمكنش. هذا كيقولوا ليه الخبز، كيقولوا ليه الخبز، وبالشلحه اغروم. ما كنقولوا ليهش بابا، كنقولوا ليه اغروم، بالشلحه اغروم. مهم راكم عارفينه بالعربي، ما عليناش. الخبز كلشي كيعرفوا. علاش بديت لكم بهذا؟ لانه الدرس الاول الثالث مع خوتي هانيه. دابا غندوزو للصحيحه عمي. المهم هذا هو المنجل، هذا سيدكم المنجل. شنو سميتو بالشلحه؟ امقر، ماشي شي حاجه، راه سميتو امقر. المهم ندوزو للحاجة الثالثة معكم ايسوفار. شنو هي ايسوفار معكم؟ مهم ثالث حاجة معكم ايسوفار. شنو هي بالعربية؟ العطريه. لا ما تستغربوش، العطريه سميتها ايسوفار، ما يفيد هذا السيد. المهم خليو عليك هادشي، ندوزو الحاجة الرابعة واللي هي نتوما غتقولوا لي شنو هي في les commentaires بالشلحه. مالين الشلحه قولوا لي شنو كتقولوا ليها بالشلحه، مالين العربية قولوا لي شنو كتقولوا ليها بالعربيه، واللي عارفهم بالشلحه وبالعربيه يطاكينا في الكومونتيرات. وتهلاو. السلام الخوت، خوتي وخواتاتي، ايتما ديستما ماني كون مدى تعوادم. المهم جيتكم في اول حلقة ديال تعليم اللغات الامازيغية. اللي ما كيعرفوش الامازيغية يبانوا عندي في هذا الفيديو، واللي كيعرفوا الامازيغية باركوا الفيديو ماشي ديالكم. المهم غادي نبداو بالعطريه، سميتها بالشلحه ايسوفار، ايسوفار بالامازيغيه. ايوا والخبز، الخبز هذا ماشي سميتو بابا، سميتو اغروم. الخبز سميتو اغروم. وهي مالك هاد الراجل، مالك طالع عليك الدم من قبيلة، ما دويتي معانا، مالك ما كلمتينا، شنو؟ وغا خليها على الله وصافي، ما ديري في راسك والو. شي مسائل في الخدمة وصافي. لا لا شي حاجة هادي فوق الخدمة، يا ايوا ضروري الخدمة، ضروري يكونوا فيها المشاكل، راه الخدمة نيت هاديك. لا لا هاد الخطرة جيتي نيت مقشر، نيت كدوي ما والو. ودابا والله ما عندي ما نخبي عليك، راه هاد الصباح حبسوني على الخدمة، والسيد كما قلت لك البارح واقف على 3000 درهم وخصني نعطيها ليه ضروري، وانا ما عندي منين غنجيب ليه ديك 3000 درهم، وكعيت وحلت والله الا وحلت وحلال. قول هكاك. ايوا تا انت هاد الراجل تمشي خدمة وتجي خدمة، تا انت وعلى حساب الفلوس راه عندي واحد 500 درهم، ما عرفتش غديرك شي حاجة ولا لا. المهم بغيتي نقضي بها، راه فلوسي وما فلوسك هانيه. وحتى انت دابا 500 درهم اش غدير ليا؟ 500 درهم ما غدير ليا والو. عرفتي اش غادي دير؟ هاك هاد الخاتم هذا ياك، شوف ها انت ها الخاتم ديالي، سير قضي امورك، بيعو داكشي اللي جاب لك، المهم قضي مشاكلك من بعد ورد ليا الخاتم كذا وشري ليا الخاتم. ما يعدالش. علاش ما يعدالش؟ صافي ما يعدالش، صافي قلت لك شد، وقلت لك ما يعدالش. ما تعصبنيش، صافي شد. راه ماشي الخاتم ديال الذهب هذا. داكشي باش كنشوفو كيتقشر ويتقشر، نقول ولد الحرام، داكشي باش الذهب ديالي كامل وكنشوفو كيتمسخ، قلت مزوج بيا غير بالنيكلاج. علاش قلت لك سكتي وقلت لك ما يعدالش؟ وراه قلت لك ما يعدالش، كتمشي.